السلام عليكم. اليوم غنشوفوا الدرس سيستيم دو دوز ايكواسيون دو بروميي ديغري ا دوز انكوني اللي هو نظمة معادلتين من الدرجة الأولى بمجهولين بالنسبة للمستوى ثالثة إعدادي خيار فرنسية. نبداو بالنشاط الأول. إذا هنا اون كونسيدير لي دوز ايكواسيون سويفونت. عندي جوج ديال المعادلات. المعادلة الأولى جوج إكس ناقص إيكغيك تتساوي واحد، والمعادلة الثانية ناقص إكس ناقص 4 إكس زائد 3 إيكغيك تتساوي 7. هنا عطاوني لو كوبل 5 9 est-il une solution de ces deux équations. هنا غنتحقق واش فعلا الزوج 5 9 هو حل للمعادلتين. كما تلاحظوا المعادله الاولى فيها مجهولين x y، والمعادله الثانيه فيها كذلك مجهولين اللي هما x و y. اذا كيفاش حنا غنتحققوا من هاد بان الزوج 5 9 راه هو حل للمعادلتين. اذا نتبعوا. Alors, أول حاجة هو on remplace le couple XY par le couple 5 9 dans la première équation. إذا غنشد لنا البروميير إيكواسيون فيها جوج إكس ناقص إيكغيك تساوي ليا واحد. إذا غنعوض قيمة إكس بالزوج غنعوض قيمة إكس بخمسة، وغنعوض قيمة إيكغيك بتسعود، بتولي عندي المعادلة هي جوج في 5 ناقص 9 تتساوي ليا واحد. إذا لا حسبتها بتعطيني 10 ناقص 9 تتساوي ليا واحد. إذا واحد تساوي ليا واحد. إذا المعادلة صحيحة. إذا الكفتين صحاح. إذا الطرف اليسار تساوي واحد والطرف اللي على اليمين تساوي واحد. إذا فهذا وهذا صحيح. إذا donc le couple 5 9 est une solution de l'équation E1. دابا حنا تحققنا فقط من لا بروميير ايكواسيون، ندوزو نتحققوا من الدوزيام ايكواسيون. بالنسبه للدوزيام ايكواسيون عندي ناقص 4 اكس زائد 3 ايكغيك تساوي ليا 7. اذا الى عوضت اكس ب5 وعوضت ايكغيك ب9 وتولي عندي هي ناقص 4 في 5 زائد 3 في 9 تساوي طبعا 7. غنحسبوا ناقص 4 في 5 ناقص 20، وغنحسبوا 3 في 9 هي 27. إذا ناقص 20 زائد 27 هي 7. إذا طبعا 7 تتساوي لنا 7 وهذا صحيح. إذا تنستنتج بأن الزوج 5 9 est une solution de l'équation O2. إذا الزوج 5 9 هو حل للمعادلة الأولى، والزوج 5 9 هو حل للمعادلة الثانية. نقول بأن الزوج 5 9 هو حل للنظمة معادلتين جوج إكس ناقص إيكغيك تساوي واحد وناقص 4 إكس زائد إيكغيك تساوي 7. هنا غادي نعرفوا أشنا هو ان سيستيم دو دوز إيكواسيون دو بروميي دوغري ا دوز انكوني. تعريف ديال نظمة معادلتين من الدرجة الأولى بمجهولين. Donc, on appelle système de deux équations à deux inconnus du premier degré la donnée simultanée de deux équations à deux inconnus du premier degré. إذا هنايا تقول بأن نظمة معادلتين من الدرجة الأولى بمجهولين هو إعطاء في نفس الوقت معادلتين بمجهولين من الدرجة الأولى. في أغلب الأحيان إذا A B C و A', B', C' sont des nombres réels. و X و Y ce sont des inconnus اللي هما مجاهيل هما اللي تنقلب عليهم. Un système de deux équations à deux inconnus peut toujours se ramener à la forme générale. إذا ديما تكتب على هذا الشكل اللي هي AX زائد BY تساوي C و A'X زائد B'X تساوي C'. إذا هنا مورا لا ديفينيسيون غنشوفو الدوزيام اكزامبل. On considère les deux équations suivantes. عندنا première équation و deuxième équation. Première équation 4x plus y égale 2 وعندنا moins 8x plus 6y égale 14. إذا هنا غنتحققوا واش 5 و 9 هما حل لهاد المعادلتين. Alors كما درنا في الطريقة الأولى في المثال الأول on remplace le couple xy par le couple 5 و 9. إذا عندنا المعادلة 4x زائد y تساوي لنا 2. إذا نعوضو x ب5 هي 4 في 5 زائد 9 تساوي لنا 20. إذا تلقاو تما 29 تساوي 2، وطبعا هذا خطأ. إذا تنقول بأن le couple 5 9 n'est pas une solution de l'équation E1. Deuxième équation. عندنا
moins 8x plus y égale 14. إذا كما قلنا غادي نعوضو x بلا فالور ديالها و y بلا فالور ديالها. إذا غنلقاو بأن ناقص 40 زائد 54 تتساوي لنا 14. Alors 14 égale 14. C'est correct. Le couple 5-9 est une solution de l'équation E2. ولكن انتبهوا معايا، إذا لقينا بأن الزوج 5 9 ماشي حل المعادلة الأولى ولقينا حل المعادلة الثانية، إذا في هذه الحالة هذه تنقول بأن le couple 5-9 n'est pas une solution de ces deux équations. Alors on dit que le couple n'est pas une solution de système. انتبهوا معايا مزيان، بما أن الزوج 5 9 ماشي حل المعادلات بجوج، إذا ما تيكونش حل للنظمة. On dit que le couple n'est pas une solution du système de deux équations. إذا في هذه الفقرة إذا شفنا جوج الأمثلة وشفنا التعريف. إذا في الفيديو المقبل غنشوفوا إن شاء الله الطريقة ديال التعويض والطريقة التأليفة الخطية اللي هي la substitution et la combinaison linéaire.